انتم صدقكم؟ اي من صدقنا، ليش لا؟ عيل هالشيء له تفسيرين، يا تكرهون يا تدورون الضحك. هذا يزانا يعني نبي لك الخير؟ خير؟ وين الخير باللي قاعد تقوله؟ والله انا اشوفكم لاقين على بعض، ولا ايش رايك مشاري؟ نجمه وطلال، نجمه وطلال، اي انا معك. لا مو نجمه وطلال، نجمه وطلال. من صدقك انت؟ يبا هذه واحدة مينونه، مخها مركب مقلوب. يمكن تعقل لما تتزوجها، يمكن. اي تعقل، اقول لك خبله، هذه خبله مخها مركب غلط. بالعكس، عشان يصير في توازن بينكم، يعني ما يصير اثنينكم جد واثنينكم هبلان، ولا ايش رايك مشاري؟ معاك، انت ايش قاعد تقول؟ انا معاك. نزار، اذا ما سكت راح ابط راسك بالبطل. مينون انت، مينون لا صاحي. ولا ايش رايك مشاري؟ انا مع. اذا سكت انت بعد الثاني سكر حلجك. البنت ما بيني وبينها الا الشغل، سمعتها ولا لا؟ واذا فكرت اتزوج ما راح اخذ واحدة رقله. كيفك، براحتك. اكيد كيفي، فتش خل اروح عندي شغل.